نظرا للجرائم والسرقات التي ارتكبتها، حكمت المحكمة عليك بالإعدام شنقا حتى الموت. نزل الموبايل لحد يشوف. نزله نزله، مو راح يعدموه، حرامات، بس خله صوره. هي هاي المرجلة؟ تالي عمري انا رئيس الوزراء، يجي ابو نعال ويوقع على الاعدام مالتي. لا وش وقت؟ بعيد نوروز، يعني انا اموت والكراد يرقصون. زين انتوا اللي لابسين جواريب بروسكم، تتذكرون شلون كنا نعدم سوا؟ يعني معقولة ما غزرت بيكم؟ انت ابني عوف التليفون لا اجي اكسره وانعل والديك. يا معودين سامحوني سامحوني، يا معودين سامحوني سامحوني. جاهزين للإعدام؟ 3 2 1.